السلام عليكم les bikers، معكم ايوب حسني، responsable ديال showroom Go Bike في مراكش اللي كيمثل la marque سيماتي. اليوم كنديرو هاد la vidéo هادي vite fait باش اننا ن annoncer يو للناس باللي راه l'arrivage ديال المونستر وصلنا. تبدلوا فيه شي حويجات. حنا دابا خدامين على المونتاج باش اننا نقدروا livrer يو الناس اللي هما م réserver ين déjà، حيت هاد l'arrivage هذا يعني جاونا قد الناس اللي réserva و قد الماطر اللي جاو. donc الناس اللي هما باغيين ي réserver يو الماطر ديالهم ان شاء الله l'arrivage الجاي راه قريب. Réservation تحلات، مرحبا بكم. الحاجة الثانية علاش درنا هاد la vidéo هادي هو اننا بغينا ندوي شوية على spécificités اللي تبدلوا في هاد الموديل 2023. كاينين ثلاثة الحوايج اللي تبدلوا. الحاجة الاولى هي ال guidon اللي جا الومنيوم عكس الاول اللي كان حديد. الحاجة الثانية les supports اللي تزادوا لتحت على حساب م renforcer ين ال cadre. والحاجة الثالثة هو هذا ال support ديال ال top case. الناس اللي كيبغيو يسافروا كيبغيو يشدوا الطريق بالموتور، هذه تدارت باش انك كتجي سهلة في l'installation، حيت الناس قبل كانوا كيقادوها يعني على برا. دابا كتجات sur mesure، يعني كتجي كاينه l'installation ديالها les boulons كلشي كتجي كتركبها سهلة وكدير فيها top case ديك الساعة على حساب ال qualité اللي بغيتي، على حساب انت شنو باغي. كيف قلنا الثمن تاع المونستر هو 17800 درهم. هذا الثمن تزاد شوية على حساب هاد الحويجات اللي قلنا لكم، ونفس الثمن هو اللي غادي يبقى ان شاء الله هنا في ال réserve. الناس اللي réserva و دابا l'arrivage اللي جاي مرحبا بكم. وغادي تلقاو هنايا ال numéro التليفون ديالي، غادي تلقاو في ال description numéro التليفون، تلقاو les pages ديالنا. مرحبا.